Bonjour à tous, soyez les bienvenus chez Bac Facile avec la deuxième application des fonctions numériques. La fonction f est égale à 2x moins 2 divisé par x moins 1. On attend l'intervalle i moins 1 plus 1 plus i. Il demande de montrer que f admet une fonction réciproque f moins 1 définie sur un intervalle g à définir. Puis il demande de déterminer la fonction réciproque f moins 1. إذا بالنسبة للبروميير كيسيون مونطري كو اف admet فونكسيون ريسيبروك اف موان 1 شفنا بانه باش تكون عندها فونكسيون ريسيبروك اف موان 1 خاص يكون عندي دو كونديسيون. لا بروميير كونديسيون لا كونتينيتي خاص لا فونكسيون تكون كونتيني في هذا الانترفال اللي عطاني خاصها تكون متصله في هذا الانترفال. لا دوزيام كونديسيون خاصها تكون سوا ستريكتومون كرواسونت ou bien strictement décroissante في هذا الانترفال. يعني strictement monotone. الآن هذه شنو هي؟ هذه سيتي une fraction rationnelle. ماشي بحال البولينوم اللي كان عندي في لا بريمير بارتي، البولينوم عرفنا كونتيني في R. الفراكسيون rationnelle il est continu sur tout intervalle dans son domaine de définition. الله يرحم باباك، الله يرحم رباك، الله يجازيك بخير. إذا ما كنتيش عارف لو دومين دو ديفينيسيون سي لو فيتو ديال لي دومين دو ديفينيسيون راه غتعلي المخير. حيت إلا غلطتي في لي دومين دو ديفينيسيون راه سي فينيتو. دونك هنايا اش كنا كنقولوا؟ كنا كنقلبوا بعدا نحددوا لو دومين دو ديفينيسيون دي دو اف. دي دو اف اختصار لو دومين دو ديفينيسيون. علاش كدور لو دومين دو ديفينيسيون في المات؟ جوج الاشياء حاليا. المقام يخالف صفر. المقام ما عندوش مع الزيرو. المقام ما عندوش مع الزيرو. والجذر ما عندوش مع السالب. خص داكشي كاين داخل الراسين يكون بوزيتيف. هنا واش كيبان لك شي راسين ولا الناس؟ لا. دونك كيبان ليا فونكسيون راسيونيل عندها مقام هذا. إذا غادي ندير دي دو اف tout x qui appartient à R à condition h le dénominateur le مقام اللي هو x زائد 1 différent de 0. Ça veut dire non nul. Bien, d de f si tout x qui appartient à R tel que x est différent de moins 1. Qui dirige que d de f est égal à R à l'exception de moins 1 صحيح. هذا الضمن دو ديفينيسيون. ولكن الطريقه اللي كتبين لي الانترفال غندير موان انفيني بليس انفيني وهذا الموان اللي كاين هنا مسخوط الوالدين ما خصوش يدخل في الضمن دو ديفينيسيون. غادي ندير دي دو اف من موان انفيني حتى نوصل لذاك المسخوط اللي هو ناقص واحد ونحل لينيو. كنتوما كتدعوا ثاني من ناقص واحد حتى بليس انفيني بحال الا جيت حتى عند ناقص واحد وقطعت السميطه. شنو الفائده ديال هاد المجالات ديال هاد ليزانترفال؟ هذا الانترفال شفنا بان لا فونكسيون راسيونيل كتكون كونتيني سير توت انترفال qui appartient à son domaine de définition qui est inclus dans son domaine de définition. يعني هاد لا فونكسيون راه كونتيني في هاد الانترفال وكونتيني في هاد الانترفال. حنا اش الانترفال كيهمنا؟ هذا شتي هو هذا. اذا هاد لا فونكسيون il est continu sur i. علاش؟ لحقاش هاد الانترفال moins 1 plus infini كاين انكلي دون سون دومين دو ديفينيسيون يوجد داخل مجموعة تعريفها. يوجد ضمن مجموعة تعريفها. دونك غنقول لك f est une fraction rationnelle continue sur tout intervalle dans son domaine de définition. Ce qui implique f continue sur i. إذا الشرط الأول ديال la continuité il est vérifié وحقق. La deuxième condition شنو هي؟ خصنا نشوفوا واش هاد لا فونكسيون خصها تكون سوا strictement croissante ou bien strictement décroissante في هاد الانترفال. Pour cela il faut faire quoi? Il faut calculer la dérivée. خصنا نحسبوا لا dérivée المشتقة بالعربية تعرفت. دونك غنمسح هادي يمكن لك دير بوز وتكتبها اولا راه باينة. دونك ردوا معايا البال صافي كتبتيها. دونك هاد لا فونكسيون هادي c'est une fraction rationnelle
اللي سو لا فورم ديال اف على جي. اف على جي بريم كتعرفوا من تقديري انها اف بريم فوا جي موان اف جي بريم على جي كاري. والله الوالدين انت دابا عندك الباك ما حافظش لي ديريفي، سير قرا لي ديريفي، سير قرا لي ديريفي. دونك هنا اف بريم دو اكس، دونك لا ديريفي ديال 2 اكس موان 2 هي 2، غادي تضرب في اكس بلس 1. اجل دابا درت اف بريم فوا جي مزيان موان واخا. انا غادي نشرح البطاطا اللي ما قاريش البطاطا، وانا لله وانا اليه راجعون. دونك زيد اف بريم دو اكس كي كنديرو ليها هادي دابا كتسمى اف. حنا مثلا سميناها اف، واخا دابا كلها سميتها اف غير باش هادي جي. الخاصيه كتقول لك اف بريم يعني ديريفي لي هادي بوحدها، دير 2 اكس موان 2 بريم مضروب في هادي كيما هي في اكس بلس 1 موان ديك الفوقانيه دابا كيما هي 2 اكس موان 2 فوا التحتانيه نديرو ليها بريم. وفي المقام اش كنديرو ليه؟ كنديرو ليه كاري. اذا غتكون عندي اكس بلس 1 على بويسونس 2 سي بيان اف بريم دو اكس. اذا لا ديريفي دو اكس موان 2 سي 2 فوا اكس بلس 1 موان لا ديريفي ديال اكس بلس 1 بريم هي 1. دونك غتكون عندي موان اللي غتدخل على هذا غتكون موان 2 اكس بلس اش بلس 2. دخلت ناقص على هاد 2 اكس ولات موان 2 اكس وموان 2 ولات بلس 2. علاش؟ على اكس بلس 1 على بويسونس 2. سكي امبليك اف بريم دو اكس شنو هي دابا؟ عندي 2 فوا اكس موان 2 اكس اذا هي 2 فوا اكس سي 2 اكس ياك 2 فوا 1 سي 2 موان 2 اكس بلس 2. علاش؟ اكس بلس 1 على بويسونس 2 ديجاج وتبقى عندي تما 4 على اكس بلس 1 على بويسونس 2. اش كيبان ليا 4 اللي كومون اللي بوزيتيف ولو دينوميناتور كي داير اللي ستريكتومون بوزيتيف حيت السيتنان وبليس الا خدامين في ناقص واحد سانفيني سوبيريور ا 0 سكي امبليك اف اللي كومون ستريكتومون كرواسونت اف ستريكتومون كرواسونت. يعني لا دوزيام كونديسيون اللي فيريفي عندي دابا الشرطين بجوج محققين، الشرط ديال لا كونتينيتي اللي فيريفي والشرط ديال لا مونوتوني اللي فيريفي. دونك اف admis est fonction réciproque f moins 1. الآن كيفاش كنلقاو هاد لا فونكسيون؟ ماشي كيفاش كنلقاو لا فونكسيون ريسيبروك، ولكن قال لي سير ان انترفال جي ا ديفينير. هادي قال لي سي ان انترفال جي ا ديفينير. السؤال كيفاش غنلقاو الانترفال جي؟ غايه في البساطه والبساطه كيما درنا في السبيتو غنحسبوا تو سامبلومون افلي، غنحسبوا ليماج ديال هاد الانترفال مفهوم؟ غنحسبوا ليماج ديال هذاك الانترفال. اذا افلي سي اف ديال موان 1 بليس انفيني. لاحظوا بان لا فونكسيون اللي عندي اللي كرواسونت، اذا ما خصنيش نقلب لوردر ياك والانترفال اللي اوفر. دونك اشاك فوا جو في امبلويي ليميت. دونك غتكون هذه لا ليميت كونت اكس طون فيغ موان 1 اكس ستريكتومون سوبيريور موان 1 ديال اف اكس بوي لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس انفيني ديال اف اكس. ما تنساش ان اف هي جي، هادشي اللي غنلقاو دابا هو جي. دونك لا ليميت عند موان 1 يكفي تعوض بموان 1 غتولي هادي موان 2 فوا موان 1 هي موان 2 موان 2 سافير موان 4 والتحت غيكون عندي زيرو. اشنو من زيرو بليس. دونك غتكون موان انفيني. باش عرفوا زيرو بليس كتعرفوا زيرو بليس بهادي الثانيه حيت اكس ستريكتومون سوبيريور موان 1 داوز لي هذا لهنا غيولي زائد 1 غتولي اكس بليس 1 ستريكتومون سوبيريور 0 صافي غادا راه زيرو بليس.
اذا ملي عندك موان 4 سي 0 بليس لا الموين ديال الطريقه ديال الشرح هضره ما ديروش في الكونكور دونك غتكون عندي لا ليميت هنا موان انفيني ولا ليميت عند بليس انفيني كي كنديروا ليها لو بلي هو دوغري سي لو بلي هو دوغري دونك عندك لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس لانفيني 2x موان 2 على x بليس 1 سي لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس لانفيني 2x سير x يختازي غتلقى جوج دونك 2 اذا دابا هاد لانتيغفال اللي بقيتي جي موان لانفيني 2 هو لو دومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون ريسيبروكي في موان زان اش بقى لينا نلقاوها وهنا خاصنا نتفاهموا هاكاك رد معايا دابا الله يرحم ليك الوالدين باش تفهم ملي كنا في الداله العاديه كانت اكس كتنطلق من اي كانت اكس كاينه في لانتيغفال اي اللي هو ياش موان زان بليس لانفيني وكنا كنلقاو ايكغيك كاينه في لانتيغفال جي اللي هو هذا موان لانفيني 2 هذه بالنسبه لا فونكسيون اف هذه بور اف لا فونكسيون موان زان لا فونكسيون ريسيبروك موان زان ما بغاتش هادشي كيولي هذا الشيء هذا هو اللي كينطلق منو اكس موان انفيني 2 هو اللي غينطلق منو اكس وغادي نلقاو ايكغيك كاين فاش في لانتيغفال ديال موان زان بليس انفيني هو اللي غنلقاو فيه ايكغيك اذا اش كتقول لي شتي مع بعض التفاصيلات في المخيه دونك soit x appartient à moins l'infini 2 et y appartient à moins 1 plus l'infini. يديروا شتي قبيله كان x في هنا ولا x في جي قبيله كان x في اي دابا ولا في جي وكان y قبيله في جي دابا ولا هو اللي كاين في اي دونك كدير هاد الزواق f moins 1 x égale y يكافي اف لي يتيكال اكس هاد الدخله ديما كديرها الى دخو الدخله بحال بسم الله الرحمن الرحيم اللي تقرا القران الكريم هاد الدخله ديما ديرها الا بغيتي تحسب لا فونكسيون ريسيبروك دونك اف لي اذا فيما غنمشي هنا فيما يبان ليا شي ايكغيك غنعوض عفوا فيما يبان ليا شي اكس غنعوضوه بايكغيك غتولي هادي اش 2 موان 2 على y بليس 1 اتيكال x مزيان علاش كنقلبوا دابا الا عزلتي داك y تما راك عزلتي لا فونكسيون ريسيبروك كنصحك تيليشارجي الفيديو تعطي الخاطر هادشي حتى تعلم حنا شنو عندنا دابا عندنا 2 موان 2 على ياش y بليس 1 اتيكال x هاد x ديالها واحد هنا ما تضرب فالو دونك هذا في هذا كيساوي هذا في هذا كيتسمى بالعربيه جداء الوسطين جداء الطرفين دونك 2 موان 2 فوا 1 غتبقى 2 موان 2 x فوا y بليس 1 هذا غادي معكم درجه دونك 2 موان 2 اتيكال x فوا y بليس x ثم بحال كتحل شي معادله انت كتقلب تعزل y واش ودي كتقلب تعزل y اش كدير اي حاجه فيها y فيها غنكوني كديها اليسار واي حاجه ما فيهاش y فين غتديها اليمين دونك هنا ها انت عندك 2 خلينا هنا هذا واش فيه y دونك دوزو اليسار غيولي موان x y هذا واش فيه y ما فيش دونك دوزو اليمين غتولي 2 بليس x دونك اون فا فاكتوريزي باغ y فاكتور كومان دونك غتولي y facteur 2 moins x على 2 plus x donc y هي 2 plus x على اش على 2 moins x وبالتالي la fonction réciproque f moins 1 x هي 2 plus x على اش على 2 moins x qui finit tout le travail on a trouvé la fonction réciproque f moins 1 اش بقى لنا نتاكدوا منها غناخد شي عدد من هذا الانتقال ناقص واحد لانفيني كاين فيها زيرو يفري زيرو شحال كيساوي لنا ناقص جوج على واحد دونك غيساوي ناقص جوج
اذا الا كانت هذه فعلا لا فونكسيون ريسيبروك خصني نحسب الصوره ديال ناقص جوج تعطيني اش زيرو. ها هي عاود ليها اكس هذا بناقص جوج غير عندك زيرو وعلى اش على 4 حيت ناقص جوج تفصل على زيرو على اي حاجه هي زيرو. اذا هذه فعلا هي لا فونكسيون ريسيبروك ديال هذه ولو دومين دو ديفينيسيون ديال هذه هو داك لانترفال جي اللي لقينا. دونك وصلت باك فاسيل تحييكم ونلتقيو في الجزء الموالي باش نشوفوا نوع اخر كيفاش كنحددوا ليه لا فونكسيون ريسيبروك.